فماشي، ما فماشي لا سكر لا فرينة لا سميد، لا ماش نعملوا حتى شيء، كل شيء مفقود. فماش حتى يجيبوا الحوان التعطرية ما نخلطش، شوي شوي. واحد هكا شوية شوية، وكل مرة ياخذ شوية، كل مرة ياخذ شوية les matières premières. معناها انا قد الحلو شوية في الدار. Ça va، بدينا نخدموا شوية شوية، عملنا شوية غريبة، مقروض، شو اسمها هي البشكوت وشوية وذني القاضي. السكر، الحليب، الزيت اللي تحب عليه، الزيت بتاعنا دبابس الاخر متوفر، لكن الفوار هذيك بتاع 25 و20 موجود. فرينه ما ثماش، سكر ما ثماش، زبدة ما ثماش، زبدة ما ثماش، زبدة ما ثماش، زبدة قعدت تجي 4 ايام وانا نلوج على زبدة، وخذيتها على 3 اسوام زاد، كل واحد كيفاش باع لي الزبدة بالرسمي، كل واحد رطل بسوق، رطل بسوق. السكر جبته من قبل، 2 كيلو فرينه جبته من قبل، مشيت سفرت جبت التمر من غادي، نحاول في الجماعة جمع قدام باش دبروا لي 2 كيلو 2 كيلو. لهني شيء ما ثم، يعني كي كان عندك بوني صحيحه وكتيف صحيح تنجم تاخذ السكر ولا الفرينة. وما تلقاش اللي حاجة اللي تحب تشريها، كيما الفارينه، كيما الحليب، كيما السكر، كيما الزيت، surtout ما عادش تلقاهم هذوما الكل. donc لا يزي غلاء ولا يزي حاجات ما فماش، وزيد حتى اللي ثم وغالي تلقاه ب quantité صغيرة وما تلقاهش البلايص الكل، مش كيما تقضي من وسط البلاد كيما تمشي للاحواز. معناها الحقيقة عيشه ولات اللطف وكهو. وين المراقبة؟ انا نحب نشوف وين المراقبة. لكن مازلنا لا شرينا حلو ولا عملنا حتى شيء. اللي في مقدوره يصنع واللي مش في مقدوره يشري.